oh shit. okay okay okay، تا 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 تا، قرب قرب، اسا اسا اسا، يلا. wow، ما انتبهت، كان ممكن يقطع. okay يلا، لساته مقفول. طيب خليني اطلع لفوق على السلامة ونشوف شو فيه. wow، كأني عم نسمع اصوات عالم عم تحكي وش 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 وماشي، يعني ما بعرف هيك صوت خفافيش. wow الصور حلوة كثير حلوة. لحظة، exit، شو هاي؟ هذا ما بعرف. oh shit. wow شو هاد؟ هاد تفاح ما بعرف. هاد الباب لوين؟ لا ما بيبين. هاي فخ، بس الوحش يجي لعندي بده يحترق فورا هيك. يا okay، بس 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 ما بدي. نفس الطريق. طب هاي شو بتسوي؟ okay لحظة، هاي مثل خدعة انه بسكر عليه او ما بعرف. هاي oh shit oh shit oh shit oh shit. okay okay يلا جاهز، حرق. yes okay ترى okay تمام. في هون مخرج او مدخل ما هون ما لقيت شيء يعني، بس هاي عشان نقتله. برجع بفتح هون، ما بعرف شو هون بيطلع عليه. شو هاي؟ كريستال كمان. ليش ما فيني اخده؟ ما بعرف. طب هاي شو؟ هون ما في شيء. لا. wow كريستال كتير حلو عم يضوي. هلا okay. ما في شيء. خليني افتح الباب. كيف بدي امرق؟ ما فيني. okay. لا ما فيني. ما في شيء كمان. لا. لحظة، هذا وين بيوديني؟ okay. wow okay. oh shit. وش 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 صح. okay هو متخبى. okay لا هاي مو انا. What؟ كيف بدي اعرف شلون المجسم؟ طيب okay. لحظة هيك وهيك. Oh shit، لا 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 لا، سكر سكر، ما بعرف شو سويت. فتحت هذاك الشيء. Oh shit oh shit، لا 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 لا. Okay ما كان هون. Okay هاي ما بعرف مثل قطعة للقفل الباب، لان هو كان القفل دائري. Okay احرق. Yes. هاي الجهة الثانية اللي ما قدرت اطلع منها، بس شو في هون؟ لحظة، هي هاي هي؟ لا مو هي، هي ما بعرف، ما كأنه ما في شيء هون. هاي كمان قفل الباب. Okay طيب، ما في شيء. Okay لحظة، اذا مش الواحد عليا بيوقع، ما بعرف. Okay ما بعرف، ماني مأمن. لا ما بعرف وين انا اصلا هلا لحتى امن انه انا بعيد عن الوحش ولا لا. ايه عرفت، عرفت وين انا. Okay هون ما اجيت ابدا. انفتح؟ لا ما هي ولا شيء. Oh shit. لا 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 لا. تعال قرب قرب قرب. ايه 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 يلا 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 لسه شوي. ياه wow shit yes. Okay ما هي نفس الباب هون وهونيك. لحظة، كمان في آلة إطلاق تاني ولا معقول هاي نفس الطريق؟ ممكن؟ لا، هاي آلة إطلاق تاني. يلا منيح. okay، شو هاي؟ شو هاي؟ بشتري أسهم؟ ما بعرف. لحظة، أنا وين؟ هلا هو تحت بيكون. عرفت هلا وين أنا. مثل وقت دخلت من هون، بس عملت لفة كاملة لهنيك. في شي؟ لا، هلا الوحش تحت، هلا هنيك. في شي هون؟ لا. بس سهم واحد؟ okay، تعال خد. yes. لا، ما بدي، ما بدي اشتري. طيب وينه؟ okay، فتشت انا هون الغرفة هاي، ما بعرف. انا هون ما لا، هون اجيت دائما، بس انه الفرق لفيت هذيك جهة. هون ما بعرف اذا في شيء. خليني اشوف في الباب صحيح. بستخدم هاي مثلا. yes. لا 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 لا، رجع. طب هاي شو؟ لا، هاي ما دخلها. خليني ارجعها لكم. okay، هلا السالة ثلاث مفاتيح. هون ما في شيء. راح ارجع انزل. طيب، يبقى انا خلصت من تقريبا، ما بعرف، ماني متأكد اذا خلصت الطابق الفوقاني. هلا هون في شي بالسجون هون؟ ما بعرف. okay، مليت منه، بدي اقتله كل ما يخلق. لحظة، انا ما جيت لهون ابدا. كيف بفتح هذا الباب؟ بدي lever، بحتاج لعصاية ال lever عشان اقدر اضيفها على هديك. طيب، راح اوقف المقطع هون. شكرا جميعا جدا مشاهدي، بشوفكم الجزء الثالث من House of Fear. okay.